لمين القهوة؟ للسيد جاد. بتريد مني شي تاني؟ كتير مرة. السيد لعيم كان لما يشتغل بالمكتب يشربها مرة. خديها وجيبي غيرها. نبيلة. نعم. سكري الباب وراكي. السيد نعيم كان يترك الباب مفتوح. السيد نعيم مات، هلأ في أنا بالمكتب. بعرف. أول مرة بيتسكر باب بوجهي. بعتذر، ما كان قصدي أبداً. جوابك يعني تفضلي. ميرسي. دايماً هالمكتب كان يعجبني، كنت أقعد على ذات الكرسي لما كان يستقبلني. بيظهر زياراتك كانت كثيرة. لا أبداً، كانت كثير قليلة، بس أنا مستعدة كترها إذا وجودي ما بيزعجك. لا. نعيم كان ينزعج؟ لا، نعيم كان إنسان طيب. كان إنسان طيب ومهذب. بعتذر، كان لازم أشوف رقم بهالورقة. رقم كبير أو صغير؟ كبير. قد إيه مثلاً؟ إذا بهمك تعرفي 1,200,000 دولار. نيالك، عايش مع الثروة والمال. موظف مثلي مثل موظفين البنوكي، عايشين مع الملايين وما بيملكوا إلا معاشهم. ميرسي. دايما مرة كان يشربها مرة. طلبت منها تغير الفنجان، ما رح تغيره. والسبب؟ نبيلة وسعيد منن مرتاحين لك، وصراحة منك عجبن. ليه؟ أخذت محل المرحوم؟ هيدا رأيك؟ هيدا رأيهم ورأيي، بس الفرق بيني وبينهم إنه أنا برتاح لك وعجبني. ميرسي. بجيب لك سكر؟ ما في لزوم، الهيئة لازم اتعود على طعم المر. مش ضروري، أنا رح حاول عودك على طعم العسل. كأننا بنعرف بعضنا من زمان. أنت قريب للقلب. هيدا من لطفك. ولو وعدتك بالحلو وعم ترجع تشرب المر؟ مع البرفان اللي حطيتيه صار طعمتها مقبولة. إذا ما عجبك مستعدة غيره. بالعكس، ناعم وجذاب. كنت عارفة إنه رح يعجبك. جوابك غريب. أنا صريحة واللي بقلبي على لساني. عندك وقت تشوف هالحسابات أو مشغول؟ تفضلي. أختي بتحب تتسلى، ما تخليها تضيع لك وقتك. الأرباح الصافية 1,200,000 دولار. هيدا لأنك أمين وصادق ومخلص. واجبي. بدي أشكرك، أنت وقفت حدي بأصعب الظروف، لهالسبب أنا ممكن أتخلى عنك لو شو ما صار. كأنه وجودي معك وحدك له تمن. تمن كبير، أكبر ما بتتصور. أنا؟ أنت. بدونك كل أحلامي بتضيع. ليه أنا؟ انتبه لنفسك وحافظ على حياتك، هيك أنت بتنجح وأنا بوصل لهدفي. كان يحبني كتير، كان يحبني، وكمان كان يزورني، وكتير كان يزورني، بس ولا مرة دق الباب وكانت ايده فاضية. رجال كريم، كريم قد ما تقول قول، كريم وحلو. أنا حبيته، أنا كنت حبه وهي كانت تغار. هي مين؟ مرته تانيا، قلبها قاسي مثل الحجر. كانت تعرف لما يزورك؟ أكيد، مشان هيك كانت تغار مني. وأنت يا لميا كنت تغاري منها؟ كنت غار كتير. لا، لأنه كان يدللها أكثر مني. يعني كنت تزعلي منه؟ أزعل منه بس ما قله. جربت شي مرة تأذيه؟ مرة وحدة دعيت عليه. شو قلتي؟ قلت إن شاء الله يبطل يحبها. وبطل يحبها؟ ما لحق، قتلته قبل ما يبطل. كيف قتلته؟ ما بعرف. مين بيعرف؟ ما بعرف. ليه ما بتعرفي يا لميا؟ ما بعرف ليش ما بعرف. طيب عاد ارتاحي، هلا بيجوا بيرجعوكي على البيت. نرتاح؟ انتو ما بتضيفوا شي هون؟ صار لي زمان عندكم ونشف ريقي. تكرم عينك، هلا منضيفك. لحظة من فضلك، ضروري شوفك وتسمعيني. بيني وبينك ما في كلام ولا في زيارات. اعملي معروف، ما رح اخذ كثير من وقتك. تفضل. عم بسمعك. بتتذكري حديثنا الماضي؟ كان حديث تافه، بتمنى اليوم يكون موزون أكثر. رح كون صريحة معك، أنا بحبه وأنت بتحبيه. وعدني بالزواج مثل ما وعدك، قدم لي هدايا مثل ما قدم لك، وحبني مثل ما حبك. والمطلوب؟ أنت صبية حلوة وألف من يتمناكي. أنا ست مطلقة وعندي ولد، حياتي بدونه رح تكون عذاب. جاية تطلبي مني إني أتركه؟ أنا إنسانة مجروحة وقلبي مكسور، اعتبريني أخت لإلك. إذا أنت تركتيه أكيد بيرجع لي. جاية تطلبي مني المستحيل، بأي عنوقحة بدك إياني ضحي بزواجي ومستقبلي كرمالك؟ ما تلوميني، الدنيا كلها صارت سودا بعيوني. الحلم اللي كنت عايشة كرماله ضاع، الأمل اللي بنيت عليه مستقبلي ومستقبل ابني ضاع. حبيته من كل قلبي، حبيته بصدقه وإخلاصه وكل الوفاء، حبيته لدرجة لو طلب مني خاطر بحياتي وسمعتي ما رح أتأخر إني لبي طلبه. هيدا اللي خلاني أترجاكي بكل وقاحة. إنك تتركي لي إياه. مستحيل. كل شيء له ثمن. هيدا الكلام عيب، حتى لو جمعتي لي أموال الدنيا كلها ما ببدلها بشعرها من راسه. قلتي لي ما رح تاخدي كثير من وقتي، تفضلي. الو، يا حبيبي، كانت هون وطلبت مني انسحب من حياتك. انت واحد كذاب كذاب، ضحكت علي وغشيتني، رجال خاين غشاش محتال. كنت بدون عقل اليوم اللي صدقتك وحبيتك، اخيرا فتحت عيوني على كذبك ونفاقك. خدمتك بعلمي يا جاهل يا عايش على تعب غيرك. اخ اخ يا حيوان، اخ. جوزك؟ لا، أنا وقعت. إذا كان جوزك أو حدا تاني فيك ترفعي دعوى عليه. بيظهر سمعك خفيف، قلت لك أنا وقعت. سوري. كريم، يا أهلا وسهلا. أهلا فيكي. تفضل، ليه بعدك واقف؟ ما حدا قال لي تفضل إلا أنت. الورد الأبيض دليل المحبة والتقدير والاحترام. ميرسي، كلك ذوق، كثير حلوين. جاي رد لك الزيارة واطمن عليك. زيارة كثير عزيزة على قلبي كريم، تفضل. يا أهلا وسهلا. أهلا فيك. بعرفك على أختي آجيا، حضرته السيد كريم. إلي الشرف معرفتك. أنا كمان، بس ما تواخذني حتى مانيكير. تفضل ارتاح. آجيا لو سمحتي. okay. صار لي زمان ما زرت هالبيت، ما في شيء تغير إلا غياب زوجك الله يرحمه. أنا تغيرت، تغيرت كثير. تانيا اليوم غير تانيا اللي بتعرفها من زمان. ما خسرت شيء من جمالك، جمال وعقل ونضوج. دايما كنت طيب معي وبتعطيني معنويات. أولاً أنا معجب بأخلاقك، ثانياً لأنك ست الستات مثل ما كنت ست البنات قبل زواجك من صديقي المرحوم نعيم. كريم. نعم. رح غيب عن. عنك دقيقة بس. ايه تفضلي، خدي راحتك. تفضل. بعتذر منك، عندي ضيف خاص وما بدي اشوفك عندي. ليه؟ في كتير اسئلة ما بحب جاوب عليها، وفي كتير تصرفات مدام بستغربها وبتعجب منها. حقك. في ورقة بدي تمضي لي اياها. لا في شيء تاني؟ لا، عندي جولة على المطاعم. نهار من باب المطبخ إذا بتريد. ميرسي. خلي سعيد يوصلك وانتبه على حالك. زوج الست ما كان يتنصت على حدا، كانت حرة وتتحدث بدون مراقبة. تفضل، الست قالت لي حتى وصلك. ناوي تخبرها اني كنت عم بتنصت؟ طبعا رح خبرها. عندكم ناقص ب stock الصحون والكبايات؟ من وقت لوقت بينكسروا على المجلى. ما لازم ينكسر شيء. نعم. راقبوا براداتكم منيح والتزموا بكل مواصفات وزارة الصحة. حاضر. ميرسي. ما رح غيب عليك كثير، بعرف انه ظروفك صعبة، ولكن رح طل عليك من وقت لوقت ولازم اكون حدك. إذا تأخرت علي رح تلاقيني عم دق بابك. هيدا اللي بتمناه، أهلا وسهلا فيك. مع السلامة. أهلين. كريم؟ نعم. عم تشوف ابن أختك؟ ما بحب شوفه، لكن لازم شوفه. فهمت. كمان مرة بخاطرك. مع السلامة. راح ضيفك؟ ايه راح. أول مرة بشوفه. قبل ما أتجوز كنا سوا بالشغل. سوا؟ كان مديري. بعد عندك أسئلة؟ كتير. سعيد، سعيد. نعم. رجع جاد؟ موعدي معه الساعة 3. رح كون معك، منراجعه على البيت سوا. حاضر. خايفة عليه؟ جاد ما عنده سيارة. نبيلة. نعم. لوين؟ الشغل ما بيخلص. عم تتعبي ما هيك؟ ما في شغل بدون تعب. في أسألك سؤال؟ تفضل. حبيتي شي مرة؟ مش مهم الوحدة تحب، مهم تنحب. ايه ما عجبني جوابك. بعتذر. ممكن سؤال تاني؟ تفضلي. حبوا بعضهم أو بعض؟ مين؟ مين؟ مدام تانيا والسيد جاد. مدام تانيا ما رح تحب حدا بحياتها، مستحيل. طمنتيني. الزبون ما لازم يسمع كلمة ما في عنا، شو ما يطلب لازم يكون موجود. عندي ناقص بالتموين لو سمحت. حضر طلبية، بكرة كل شيء بيكون عندك. حاضر. عندك ناقص بالمدخول؟ صح. من بكرة بتنزل الفاتورة 5%، والقهوة والفواكه free، ما بتفوترن على الزبون. تقدمة يعني؟ هذا الشيء لصالحنا. حاضر، رح جهز طلبية. ميرسي. بالإذن. سلام. أهلا جاد. Sorry ما قصدت أزعجك. ما في إزعاج، طبيعي أشوفك بمطعم من مطاعم نعيم صادر، مطاعم تانية بالوقت الحاضر. تفضل. مرة تانية سلامتك. شو القصة؟ ما في قصة، وقعت. على وجهك؟ على وجهي. الحمد لله على السلامة. ميرسي. كيف الشغل؟ كثير منيح، يوم عن يوم عم بيتحسن أكثر. لاحظت؟ لاحظتي؟ ما جاوبتيني. الشركة اللي بشتغل فيها بتمون أكثر مطاعم البلد. والوظيفة؟ مدير عام. صار لازم تتوصي فينا. يمكن أترك بهاليومين. ليه؟ ظروف خاصة. يا هلا يا هلا يا هلا مدام، دورت المطعم، اهلا وسهلا. ميرسي. قل له لمسيو جاد اني عايزته بكلمتين. بأمرك مدام، بأمرك مدام، تفضلي. ميرسي. على عيني مدام. لازم خد وقتك، معلمتك نظرتك. أول مرة بشوفك على طاولة بمطعم، أكيد في شي ضروري. خير؟ جاي أخدك على البيت. ما في لزوم تتعذبي، كنت راجع مع سعيد. من وين بتعرفها؟ كارين؟ كيف تعرفت عليها؟ بالصدفة. وين؟ على البحر. منا صدفة. من أي متى؟ من مدة. ليه عم تسألي؟ خليك بعيد عنه، قطع كل علاقتك فيها. والسبب؟ في ألف سبب وسبب. واحد من الأسباب غريبة وغامضة وما بتعجبني أخلاقياً. مدام، من أول ما استلمت الشغل عندك وأنا بسمع ملاحظات وتنبيهات، كأني قاصر، تحت السن، متخلف عقلياً. بحب أقول لك أنا بكامل عقلي وبكامل وعيي وقادر فرق بين الأبيض والأسود. ماني بحاجة لإرشادات وملاحظات وتعليمات ودروس. النصيحة منا إهانة. وقت اللي بتزيد عن حدها بتصير أكثر من إهانة. أنت بتعرف إني بحترمك وبقدرك ومعجبة بذكائك، بس بس شو؟ إنه يمكن يمكن. جاد، أنت لازم يكون عندك ثقة فيي. الثقة موجودة، بس الأوامر والتعليمات اللي ما خصها بالشغل مرفوضة ومزعجة. ما تاخد كلامي أوامر، خده تمني. تمنيت علي أغلق الشباك أنا ونايم. تمنيت علي ما أتحرك بدون سعيد. تمنيت علي ما أشوف كارن، لأنه أخلاقياً ما بتعجبك. مدام، أنا موظف عندك، موظف، مش عبد مأمور. كل اللي قلته معك حق فيه، بس أعطيني وقت حتى أفسر لك ليه هالقد أنا حريصة عليك. حريصة علي أكثر ما أنا حريص على نفسي؟ يمكن. اسمحي لي أقول لك هيدي مبالغة. اشترطت علي المكتب يكون عندك بالبيت، اشترطت علي السكن يكون عندك بالبيت، وإذا تأخرت بتتوتر أعصابك وبتلوميني. حتى المرة ما بتعامل جوزها هيك. إذا ناطر إني جاوبك، حالياً ما عندي جواب. اسمحي لي أقدم استقالتي مدام. بدي أعيش حر بدون ما حدا يعد علي أنفاسي. إذا تركتني كأنك قطعت عني المي، والإنسان ما بيقدر يعيش بلا مي. بتلاقي أحسن مني، مين يشتغل أحسن ويزيد لك أرباحك أكثر. أنا ما عم فكر بالمصاري، في شي تاني شغل لي بالي. بعرف ما بتحب الأسئلة، بس شو هو؟ رح تعرف كل شي بوقته. بتمنى عليك ترجع عن استقالتك. مستعد، إذا باخد حريتي بالكامل. اتفقنا. كنت جاي اخدك على البيت. بروح لوحدي. اوكي. مين؟ مين عم بدق؟ تعبتيني وانا عم ليه ما بتفتحي؟ شو بدك؟ جوعانة بدي اكل، روحي جيبي لي شيء. الست منا موجودة. احسن، روحي جيبي لي شيء. روحي لميا، انا ما بقدر اعطيكي شيء. بعد ناقص تشحطيني، ليش انا عم باكل من مالك؟ هيدا مال حبيبي، ما كان يتركني جوعانة ابدا. شو في يا نبيلة؟ انت اختها. شو بدك لميا؟ كلكم عم تاكلوا من خيره الا انا. لو بعده عايش ما دققت بابكم. جاي تاخذ اكل. عطيها. ما بقدر اتصرف بدون اذن المدام. جيبي لها شيء وانا بتحمل المسؤولية. حقتك كريمة مثل المرحوم. ما حدا كريم مثل المرحوم. شو عم تعملي هون؟ ساكنة عند أختي. روحي اسكني بغير مطرح، لأنه بكرة بتقتلك مثل ما قتلته. هقتك بتعرفي سر كبير. أوه كبير كبير كتير، وما حدا بيعرفه غيري. شو هو؟ قلت لك اختك تانيا قتلت زوجها. كيف؟ موتته. كيف موتته؟ حطته بالقبر وموتته. خدي. ميرسي. لا بلحمه وطون وسردين وخبز. عافاكي يا شاطرة. صحتين. على قلبك. هيدا الشاب الحلو اللي عايش عندكم مسكين، جاي دوره، ما رح يعيش كتير. اهلا اهلا بالخواجه. كيفك يا رامز؟ اذا انت راضي علي انا كثير منيح. فرجيني مبيعات اليوم. لهلا 1735 دولار و1,840,000 لبناني. بعت 10,000 دولار و20 مليون على البنك. الدولة مفتحة عيونها كثير على تبييض الأموال هالأيام، شو رأيك نبعت على البنك مبلغ أقل؟ غيرنا عم بيبعت أكثر، في محلات تجارية عم تبعت يومياً ألوف الدولارات. السوق واقف، ما حدا عم يبيع بهالمبالغ. المحلات الكبيرة ماشي حالها. بتعرف أكثر مني، بتريد شيء ثاني؟ بشوفك بكرة. نحن بخدمتك. افتح الباب. نبيلة. نعم. روحي نامي. بلكي يطلب شيء. أنا موجودة، روحي نامي. مساء الخير. أهلا سيد جاد. روح ارتاح سعيد. بتريد تحضر لك شيء؟ ميرسي، نعسان وبدي انام. تصبح على خير حبيبي. تصبح على خير.